القسم الثالث: وجهك الآخر في الجنس. منذ أن كنا أطفالا صغارا شوهت علاقاتنا مع جزء أساسي من طبيعتنا البشرية، ألا وهو الجنس، إلى درجة أنني خلف أبواب العيادة أجد الكثير من المراجعين يصفونه بهذا الشيء، فهم لا يستطيعون أو يحرجون من قول قمنا بالممارسة الجنسية، ويستخدمون تلميحات بديلة، أو حين يتحدثون عنه يعاملونه كالشيء القذر فيقولون تكرم دكتور مارسنا الجنس. وهذا مصطلح يستخدم حينما يذكر أي شخص دورة المياه في العادة. سننتقل بين حالات وقصص قد مر بها الكثير بصمت لأنه محرج من التطرق إليها مع أي أحد. الهدف التثقيف وحماية نفسك ومعرفة التفرقة بين ما هو علمي صحيح وما هو موروث اجتماعي خاطئ. الجنس عالم معقد ويحمل الكثير من التفاصيل التي كان يجب أن تدرس بوضوح ومصداقية وواقعية، وليس كما حدث لنا في طفولة يكون فيها الجنس أمر ممنوع الحديث عنه في الأسر، وحتى في المدارس يكاد التثقيف يكون معدوما، والطرح العلمي يكون فقط على جانب التشريح في بعض دروس الأحياء. هنا ستقرأ حقيقة الجنس وماهيته ومفاهيم قد لم تكن تعرف أنها أسس، وقصص قد تصدم أنها تحصل بشكل شائع في المجتمع خلف الأبواب المغلقة. قال ديوستوفسكي: أنا أنطق على ما لا تجرؤ التفكير فيه. نعم، الجنس هو أحد الأمور التي لا يجرؤ الكثير على التفكير فيه أو التطرق إليه. يسألني الكثير من المراجعين أو المتابعين: لماذا تركز يا دكتور على تحليل الجنس والحديث عنه؟ إجابتي هي: من أين يا ترى أتت مفاهيمنا الجنسية وتصوراتنا عما يدعى جنسا؟ من موروثات فكرية تشوه الجنس وتربطه بالعيب والعار، من أصحاب أتوا بمفاهيم من تجاربهم الذاتية، من تلقين من أفلام رومانسية أو إباحية. مؤلم أن جزءا جوهريا من غريزتنا لا نعرف عنه شيئا، وأرى أن الشخص العامي يكاد لا يعرف شيئا سوى ما سمع به من غيره. سنتطرق إلى أساسيات الجنس التي يحتاجها كل فرد ليعرف كيف يتصرف على أرض الواقع عند الرجل والمرأة، ثم سنمر بالعادة السرية لكي نشرح أبعادها وتأثيراتها وتناقض العلم والموروث فيها. الإباحية سيكون لها نصيب في الحوار بالتأكيد، نظراً إلى التشوهات الغريزية التي تخلقها، مخاوف يتعرض لها الكثير في الجنس ويكبتها في صميمه ولا يعرف التعامل معها، التحرش الجنسي وعلاجه، وتساؤلات طبية عن الجنس والميول والهوية الجنسية. من أصدق ما قيل في الجنس لنزار قباني: حين كنا في الكتاتيب صغارا حقنونا بسخيف القول ليلا ونهارا، صوروا الجنس لنا غولا بأنياب كبيرة يخنق الأطفال ويقتات العذارى، خوفونا من العذاب إن نحن عشقنا، هددونا بالسكاكين إذا نحن حلمنا، شوهوا الإحساس فينا والشعور، فصلوا أجسادنا عنا عصورا وعصورا، صوروا الحب لنا بابا خطيرا لو فتحناه سقطنا ميتين، فنشأنا ساذجين وبقينا ساذجين، نحسب المرأة شاة أو بعيرا ونرى العالم جنسا وسريرا. القانون التاسع: أساسيات جنسية للرجل والمرأة. أنا حسن، شاب في العشرين من عمري، ولا أملك أي تجربة جنسية. أول تجربة لي ستكون خلال هذا الأسبوع، وأشعر أنني لا أعرف أبجديات الجنس وما الذي يجب علي التحضر له وكيف أجذب شريكتي خلال العملية. أنا سندس، شابة في العشرين، شريكة حسن، لدي تجارب سابقة بالجنس، ولكن لا أملك أساسيات ولا ثقافة واضحة تمكنني من فهم نفسي بالجنس. ستكون الحالة مزيج من تساؤلات حسن وسندس فيما يخص الجنس. التثقيف الجنسي: هل تنصح بمشاهدة أفلام إباحية لتعطيني ثقافة مبدئية عما سيحدث خلال العملية؟ الإباحية تعطي صورة مبالغا فيها ومنفصلة عن الواقع، وتركز على الجنس
كعملية ميكانيكية مادية لا تحمل تفاعلا شعوريا وتخزن بعقلك تصورات عما سيحدث، ولكن الواقع لن يكون مشابها لها. لقد شاهدت أفلاما تعليمية للجنس لأفهم صورة تميل إلى الواقع عما سأواجه، فما رأيك؟ علميا الأفلام التعليمية قد تفيد وتعطي خلفية مقبولة عن بعض الأساسيات، لكن شخصيا أرى أن المختص الواعي هو الأساس، لأن الضرورة تكمن في القياس على التجارب. ولهذا طرح الأمر هنا بأسلوب الحالات الواقعية، لأنني أرى أنها الطريقة المثلى للتثقيف الجنسي. الغزل، ما زلت أخجل من تقبيلها ولمسها، ولا أدري إن كان لهذا علاقة بما سيحدث بالجنس. الخجل والجنس معادلة فاشلة من أساسها. الاتصال بالرغبة والشعور الجنسي من المفترض أن يجعلك في جرأة أكثر في الكلمات والسلوكيات التي من دورها ستعمل على استثارة شريكتك بشكل تدريجي إلى يوم العملية الجنسية. لا تنسى أن الجنس الحقيقي يبدأ قبل عملية الجنس بأيام، حين تعدها نفسيا وشعوريا بالحوار والغزل. ما هو الغزل الذي تتحدث عنه وكيف يكون؟ المقصود بالغزل هو الأسلوب الذي تتحدث به والسلوك الجريء الذي يملك هذه المهارة تجده وصل إلى مرحلة جيدة من التقبل لجسده وذاته، ولا يجد حرجا في الاعتراف بالجانب الجنسي الطبيعي فيه، في عالم أصبحت كلمة الجنس وثيقة الاتصال بالعار والعيب والخطأ، إذ يستطيع التعبير عن مشاعره وجاذبيته بكل إريحية، بل ويجد متعة في استثارة شريكه بأسلوب خلاق وممتع. أساسيات الغزل: 1. الطريقة التي تقال فيها الكلمات وإيماءات الجسم أهم بمراحل من محتوى الكلمات. مثال صحيح: يمسك بخصرها ويقربها منه بخفة مع المحافظة على التواصل البصري، وثم يقول: أعرف أنني سأجد لذة في تقبيل هذه الشفاه. لمس المناطق الحساسة بالغزل جذاب، فأنت حبيب ولست صديقا، والعلاقة تحتاج إلى المحافظة على الشغف الجنسي فيها. مثال خاطئ: يضع يده على كتفها ويسأل هل من الممكن أن أقبلك، أو يحاول فرض قبلة. 2. الفكاهة والمرح في الحوار بتعليق ساخر بلا وقاحة على شيء وليس على الشخص. مثال: هي: أتعرف أنني لا أخرج مع أي رجل، ولكن لا أدري لماذا اخترت أن أقابلك. هو: الرد الصحيح: لأنك محظوظة في هذا اليوم. الرد الخاطئ: أشكرك على هذه الفرصة. 3. ردود فعل المغوي تقوم برفعه من قيمته الذاتية. مثال صحيح: حين لامس شريكي خاصرتي قلت له بابتسامة: أعرف أنك ستفقد عقلك حين تقبلها. مثال خاطئ: حين لامس شريكي خاصرتي خفت وتوترت وقلت: أحتاج إلى أن أخسر بعض الوزن. 4. يتقبل المغوي مغازلة الآخر ولا يشعر بالحرج، بل هو واثق أنه يستحق الغزل. مثال صحيح: كم اشتقت لمداعبتك لي، فيرد: لا ألومك على هذا، فأنا لا أقاوم. مثال خاطئ: كم اشتقت لمداعبتك لي، فيرد: وأنا كذلك، أو لست محترفا لهذه الدرجة، أو يضحك ويغير الموضوع. لا تقلل من قدراتك أبدا، فهذا منفر، لست محترفا. لا تحول الموضوع إلى شيء آخر وكأنك تهرب. ملاحظة: أي شخص لديه عقدة العار سيجد نفسه رافضا كليا أن يتم مغازلته، بل وقد ينفر ممن يغازله، لأنه بلا وعي لا يصدق أنه يستحق هذا الشيء. 5. لا يخلو حوار المغوي سواء بالرسائل النصية أو الاتصالات السريعة من الإيحاءات الجنسية والغزل. التعليقات الغزلية تدل على إبداء الرغبة، وهذا يختلف عن التعبير العاطفي. الغزل: أشعر برغبة جامحة وإثارة وشهوة حين أراك، لا أستطيع المقاومة، جسدك مغر وأريد أن أفعل بك ما لا يخطر على بال أحد. التعبير العاطفي:
أنت وسيم وأحب أن أكون بقربك واشتقت لوجودك. النظافة. أعرف أنه سؤال محرج، لكنني فعلا لا أعرف أساسيات النظافة التي يتحدث عنها الأغلب للجنس. لا حرج من هذا السؤال، فكثير من مراجعي لم يملكوا إجابة واضحة عليه، إذ إن الأبوين من النادر ما أسسا هذه الأبجديات، هذا إن كان يعرفانها في الأصل مع الأسف في مجتمع يتجنب الحديث عن كل ما يخص هذا الأمر. من أساسيات النظافة حلاقة الشعر في المناطق الحساسة، الإبط والعانة والمؤخرة، حيث يساهم في احتباس روائح منفرة. التخفيف لدرجة منخفضة أفضل بشكل عام من الاقتلاع من الجذور، لكن هذا لا يعني أن الاقتلاع يحمل خطورة شديدة. الدهان الذي يحافظ على الرائحة في هذه المناطق ضرورة. الاستحمام مع التركيز على المناطق الخاصة. ترطيب الجسد بأكمله بدهان ذي رائحة جذابة. العطر. الرقبة والصدر واليد وتحت سرة البطن. يفضل أن يستخدم بشكل معتدل ويكون غير مركز، وتتأكد أن الشريك يتقبله. الأسنان. أفضل التفريش بالفرشة الإلكترونية دقيقتين على الأقل، واستخدام مضخة الماء. إن كان الخيط معقدا بالنسبة إليك، ويتم وضع الغسول للفم ذو الرائحة المخففة بالمضخة. ولا تنسى فرشة اللسان الذي لها دور في الرائحة. العلكة برائحة تعجب الشريك. تقبيل الشريك قبل العملية وسؤاله بشكل مباشر إن كانت تعجبه رائحة فمك، لأنك قد تعتقد أن الرائحة جيدة، لكن قد لا تناسب شريكك، سواء من الفم نفسه أو رائحة معجون الأسنان أو غسول الفم أو العلكة. يفضل أن يتم التدقيق بهذه الخيارات كلها. رائحة الفم قد تنهي العملية الجنسية كلها وتجعل الشريك منفرا، لهذا شرحت مفصلا لها. تقليم الأظافر. ترطيب الشفاه. المبادرة والإلزامية. من هو المبادر في الجنس؟ يجب أن تكون المبادرة من الطرفين، ولكن ما تم التعارف عليه نمطيا أن المبادرة تكون نسبيا من طرف الرجل بشكل أكبر، ولكن هذه ليست قاعدة ثابتة. ماذا لو بادرت شريكتي ولم يكن مزاجي في هذا اليوم مناسبا؟ قبلها واحتضنها ولا تلمس مناطقها الخاصة. يجب أن يكون اتفاق بينكما على هذا الأسلوب لإرسال إشارة غير مباشرة بدل إشعار الشريك بالرفض المباشر. الجنس يعطي تقبلا عاليا، فأنت تتعرى بكل نواقصك أمام الآخر، وهو يمتزج معك في رسالة قوية تخبرك بمدى قبوله لتفاصيلك. ولهذا الشعور بالرفض في هذا الجانب له تأثير سلبي وقد يؤخذ بشكل شخصي. هل تعني أنني يجب ألا أجبر نفسي على الجنس لأجلها، أو أقول بوضوح إنني متعب وأبرر بسبب الرياضة أو العمل؟ التبرير المنطقي بشكل عام ليس مجديا في عالم الشعور بقدر الاحتواء الشعوري، فهنا أسلوب الاحتواء بالحضن والتقبيل من دون ملامسة المناطق الحساسة تكون الإشارة المتفق عليها، لتدل على إما أنت وإما هي، في حالة لا تسمح لممارسة الجنس بغض النظر عن الأسباب. الإلزامية في الجنس منفرة بكل أشكالها، وما إن يرتبط الجنس بالإلزامية يفقد المتعة والشغف المصاحب. ماذا لو كنت متعبا ولكنني أرغب بالجنس، وفي الوقت نفسه أشعر بخوف ألا يسعفني جسدي من ناحية الانتصاب؟ فماذا أفعل؟ خلال التقبيل والحضن، إذا شعرت أن جسدك يستجيب معك، أكمل بلمس المناطق الحساسة كإشارة أنك تريد الإكمال. ماذا تقصد أن الإلزامية منفرة؟ هل هذا يعني أن شريكتي يجب ألا تمارس معي وقت حاجتي؟ في العلاقة، الجنس لا يمارس كحاجة غريزية، بل مكمل للعاطفة، والشريك ليس محطة تفريغية يجب أن تكون مستعدة لتلبية رغباتك بأي وقت. فهي إنسان مثلك، قد يكون مجهدا أو غير راغب، أو يحمل كبتا شعوريا عليك لم يتم الحديث عنه.
الحدود والآداء. شائع في مجتمعنا أن طاعة المرأة لي في الجنس ضرورة. الموروثات الفكرية الذكورية هي السبب، ومن هنا تولدت ظاهرة الاغتصاب الزوجي، إذ يجبر الشريك شريكته على الجنس ويشعرها بالذنب والتقصير إن لم تمارس معه، بل وقد يهددها بالانفصال أو الخيانة، وهذا ابتزاز عاطفي وغالبا ينشأ في المؤسسات الزوجية القائمة على الحقوق والواجبات، وليس في العلاقات المبنية على رابطة عاطفية فيها الشريكان متكافئان. الاغتصاب هو الإجبار على الشيء مهما كان المسمى للعلاقة، والطاعة تكون في علاقة السيد والعبد أو المتسلط والخاضع، وهذا مفهوم لا يمت بصلة للعلاقات الإنسانية. قاعدة جوهرية في الجنس هي ألا ترضي الآخر على حساب نفسك. إذا شممت رائحة منفرة من شريكي خلال العملية، ماذا أفعل؟ الأسنان. يفضل أن تكون العلكة بقرب الفراش، وتقول له: ما رأيك أن نأخذ العلكة معا لكي لا تجرحه؟ وهذه إشارة تم الاتفاق عليها بينكما، تدل على وجود رائحة. لا تفكر أبدا بإجبار نفسك على الإكمال لكي لا تحرج الشريك، فأنت هنا ستفقد اتصالك بشعورك الجنسي وتفقد الرغبة، وقد يشعر الشريك بأنك لا ترغب به ويشعر بالرفض. الصراحة المطلقة بين الشريكين في الجنس ستجعل حياتهما الجنسية مليئة بالشغف، لأنك غير مضطر إلى أي شكل من المجاملة أو التمرير للمواقف. فكثير من العلاقات التي أصادفها يظل فيها الشريكان لسنوات بلا هذه الأحاديث، فيصبح الجنس بشكل تلقائي راكدا باردا وجانبا مهملا في علاقتهما، مما يساهم في خلق علاقات عابرة لتلبية الاحتياج. الجسد. تحاول قدر المستطاع تجنب المنطقة المنفرة إن استطعت، وتصارحه بعد الجنس من خلال الحوار الجنسي الواعي. إذا مارس شريكي سلوكا لم يعجبني خلال الجنس، ماذا أفعل؟ أتفق معه على إشارة مثل ضربه على يده لكي يتوقف عن هذا السلوك، ويجب أن تحافظ على حدودك الشخصية بما ترغب وما ترفض في الجنس، فكل منا له متعة خاصة في العملية، والوضوح مع الشريك بما تقبل وترفض ضرورة. شريكي لا يعرف كيف يقبلني، ودائما يستخدم لسانه أو يقبل شفتي معا، وهذا أصبح ينفرني. التقبيل على شفاة واحدة سواء العليا أو السفلى بنعومة هو ما يجذب، ولكن البعض يحب التقبيل بشكل أعنف، وهنا الحوار هو الأساس في إيصال المعلومة. لا حرج في أن تشرح لشريكك ما تحب والكيفية التي تحبها فيها. كما تحدثنا عن الحدود، أخبريه أنك لا تحبين استخدام اللسان في القبل. شريكي يركز جل همه على الوضعيات، ولا أشعر بأنه متصل بي، ولا يحاورني في أثناء العملية. يعتقد الكثير من الرجال أنه كلما تزداد عدد الوضعيات من الطبيعي أن تزداد المتعة، فلا تجده متصلا بشعوره ولا بشعور شريكه في أثناء العملية، ففي بعض الأحيان وضعية واحدة تكفي، وفي أحيان أخرى تجد التنوع التلقائي بوضعيات لم يتم التخطيط لها مقدما، يظهر نظرا إلى أن الشريكين شغوفان ببعضهما بعضا. السر بالمتعة الجنسية لا تكمن بعدد الوضعيات، بل بكيفية التحفيز والتفاعل الشعوري. هل تقصد أنه لا يجب التنويع في روتين الجنس؟ على النقيض من ذلك، فالتنويع أساسي، قد يكون أحيانا على شكل تغيير المكان أو الملابس، أو لعب أسئلة جنسية، أو الرقص معا، أو الاستعراض المشترك، أو المسرحية التي ترتبط برغبات الثنائي، أو بعض العنف والخضوع السوي غير المفرط. تنويع في الوضعيات أمر جميل، لكنها ليست أهم من الغزل والتعبير في أثناء الجنس. ماذا تقصد بالتحفيز؟ ملامسة الشريك في أثناء مداعبته في أماكنه الخاصة بأسلوب يحفزه، ومعرفة ما هي المحفزات الخاصة به،
فلعلك تقوم بسلوك يعجبه ويثيره لكنك لا تدري وقد تنسى، لذلك يفضل الحديث عن هذا بعد الجنس. شريكتي بعد أن تصل إلى النشوة تبعدني عن جسدها، وفي هذه الأثناء لا أعرف ماذا أفعل. بعد أن تصل المرأة إلى النشوة تحتاج إلى فترة استراحة، فجسدها يكون كالكهرباء غير قابل للمس، ولهذا يفضل أن تأخذها في حضنك وتقبلها لتريحها مدة لا تقل عن 3 دقائق قبل الإكمال. شريكي في أدائه يمشي بخطوات ثابتة من الأعلى إلى الأسفل وكأنه حافظ لنظام. من لا يعرف التفاعل مع الشريك يمارس الجنس بشكل أحادي، فلا يتصل بشريكه وشعوره بقدر معاملة الشريك كجسد. رغم أني أحب شريكي الحالي، لكن جنسيا لا أستطيع نسيان شريكي السابق، لأنه كان يتحدث ويعبر وجريء ويعرف كيف يقود العملية، على عكس شريكي صامت ويتعامل معي كجسد ولا يعرف كيف يكون خلاقا، حيث نعيد العملية ذاتها، مما جعلني أسأم وأمل. ما تقولينه أمر طبيعي وتعانيه الكثير من النساء، يكون شريكهن غير ناضج جنسيا ويمارس الجنس بشكل أحادي، غالبا متأثر بماضٍ يرتبط بالإباحية، وهي تشعر أنها غير مكتفية أو راضية عن الجنس، وهذا شعور طبيعي، فكل منا يستحق بالعلاقة جنسا يجعله في حالة اكتفاء ورضا. مشكلة أخرى أن نسبة لا يستهان بها من الرجال لا يتحدثون عن نواقصهم بالجنس بشكل واضح، ولا يتقبلون النقد لربطه بالرجولة، غير واعين أن ممارسة الجنس هي مهارة مكتسبة تحتاج إلى أساسيات، ولا حرج في الحديث. لهذا إن تحدثت عن شيء قد ينفعل ويأخذه بشكل شخصي وينسحب ويشعر بالعار، وهذه سلوكيات غير ناضجة، عليه هو أن يعالجها قبل فوات الأوان وفقدانك لرغبتك، وليس دورك أن تكوني مربية لطفل ومراعية بشكل مبالغ فيه، بقدر كونك واضحة ومواجهته بحاجته إلى التعلم وربما الحديث مع مختص. أشعر أن شريكي يلمسني باندفاع ويحاول الوصول إلى الإيلاج بسرعة. الهمجية والتفريغ السريع سمات غير الناضج الذي يحمل جوعا غريزيا، فالرجل الناضج يكون أسلوبه مزيجا بين الجرأة والغزل والاحتواء. المدة وعدد المرات، شريكي لا يمارس معي سوى مرة في الأسبوع، وعندما لمحت له أن هذا قليل رد بأسلوب غاضب أن هذا أمر طبيعي ولا خلل بي ويجب أن أتعالج لأنني أعاني فرط الرغبة الجنسية. يجب الحديث بوضوح عن الرغبة وعدد المرات المتوقعة، فهي تختلف من شخص لآخر. مرة واحدة كل يوم تعتبر أمرا طبيعيا وليس إفراطا، ولكن إذا شريكك غير قادر على تلبية احتياجاتك لأي سبب كان، يفضل أن نصل إلى حل بالمنتصف يكون بلا إلزامية مرضٍ للطرفين. ولا تنسى أن الجودة الجنسية تفوق الكمية أهمية. غضبه يدل على أن شعورا بالنقص وعدم الكفاية تحفز لديه، لكن هذا لا يسمح له بالتمادي أو تصنيفك بهذه الطريقة وكأن الرغبة الجنسية أمر سلبي، بل على العكس هي أمر صحي جدا، وربما ردة فعله تدل على أنه هو يعاني مشكلة لم يصرح بها. المدة التي يدوم فيها الجنس معه لا تتجاوز 10 دقائق. هل هذا طبيعي؟ يجب ألا تقل المدة عن 25 دقيقة على الأقل ليصل الطرفين على إشباع كامل، وإلا هنا قد يصل واحد منهما إلى نشوته والآخر لم ينتشي بعد. لا مشكلة في بعض الأحيان الاتفاق على الجنس السريع فيما بين الطرفين إذا كان في حالة رغبة، ولكن مرهقين أو على عجالة بسبب ظرف ما. كيف أطيل المدة بدل أن أقذف بسرعة؟
تذكر أن المرأة تختلف عن الرجل في أنها قد تحتاج إلى أن تصل إلى أكثر من نشوة لتصل إلى إشباع كامل، على عكس الرجل الذي قد يصل إلى الاكتفاء في نشوة واحدة. لهذا حاول بكل الطرق تحفيزها من مداعبة وجنس فموي وحوار وتنوع بالأداء، وفي أثناء الإيلاج حافظ على بطء الحركة لكي لا تصل إلى نشوتك، وإذا شعرت بقرب نشوتك توقف وغير السلوك الذي تقوم به إلى أن تعود إلى وضع طبيعي. شريكي أخبرني أنه عرف بين الرجال أن الرجل لا يستطيع أن ينتشي أكثر من مرة في يوم واحد. هو يتحدث عن نفسه وتجربته الذاتية. في الواقع يستطيع البعض أن يصل إلى 4 مرات في يوم واحد، والكثير قادر على أن يصل إلى نشوتين في نفس العملية، لكن يحتاج إلى راحة لا تتجاوز 10 دقائق بينهما. شريكي يسألني عن كل صغيرة وكبيرة في أثناء العملية، وما هو مسموح وما هو مرفوض، وهذا يجعلني أنفصل عن شعوري الجنسي. من سمات عقدة الطفل والشخص غير الناضج جنسيا أن يسأل قبل فعل أي شيء، ولكن الصحيح هو الجرأة والاتفاق على إشارة ضرب اليد إذا حدث سلوك غير مريح ليتم تبديله. الحديث الجنسي، هل تعني أن الغزل يجب أن يكون في أثناء الجنس؟ بالطبع، الكلمات وكيف تقال ويتم التعبير عنها لها نصيب الأسد في إثارة الشهوة الجنسية، لكن ماذا يجب أن أقول خلال العملية؟ تتحدث عن ماذا تريد أن تفعل وكيف ستفعله، وتسأل شريكك بأسلوب الغزل عما إذا كان يريد المزيد من هذا أو ذاك. لا تعقد المسألة وبسط الجمل. ابحث عن الكلمات التي تجذبهم شخصيا ولو كانت غير متوقعة بالنسبة إليك، فالجنس عالم خاص منفصل عن الواقع، إلا في بعض الأمور التي ترتبط بالعقد غير المقبولة. أخبرهم بما تريد أن يفعلوا بك، وكيف أنك منتشن، واستخدام الأصوات الدالة على النشوة لكي تزيد من إثارة الشريك. لهذا يقال إن الجاذبية الجنسية تعتمد على الأسلوب والأداء وليس الشكل. الشكل يحرك شهوة غريزية لحظية لا تدوم كثيرا، فالعملية الجنسية تعتمد على الأسلوب والأداء والجرأة وليس الشكل. وألاحظ الكثير من الرجال أو النساء يصدمون بأنه تمت خياناتهم مع من هم أقل جمالا بالمعيار الاجتماعي، ولكن هم مؤدلجون من قبل الإعلام على أن الشكل هو الحكم والحاكم، وهذا ليس هو الواقع. ماذا عن الجنس الهاتفي حين يكون مسافرا؟ هل هو أمر طبيعي؟ الجنس الهاتفي سواء برسائل نصية أو اتصال صوتي أو مرئي هو نمط جنسي مستحدث، وتجده يمارس بكثرة عند من يخاف ممارسة الجنس في الواقع لخوفه من الجنس الآخر أو موروثاته الفكرية التي تمنعه خوفا من العار والذنب، حيث يصنف الجنس الهاتفي كنوع آمن وليس خطيئة حسب معتقداته. لكن المشكلة أنه قد ينفصل عن المتعة الحقيقية للجنس ويصبح اعتماديا عليه إلى درجة يصل لدى البعض أنه يجده أشد متعة من الجنس في الواقع. لا مشكلة فيه كنوع من التنويع، لكن إذا لاحظت أن الشريك ينتشي بنسبة أكبر في الجنس الهاتفي على الواقع، فغالبا هذا نتاج تأثر مسبق بالأفلام الإباحية التي تتصل بحستي البصر والسمع بشكل أساسي على التفاعل الواقعي.